الفتة المصرية على أصولها، الطعم اللي مفيش بعده طعم بجد. ريحة الدقة بالسمنة البلدي والخل كده لوحدها كفيلة تفتح النفس، ولو اتعملت بالطريقة دي هتطلعي فتة فخمة زي بتاعة العزايم بالظبط. الصلصة: 2 معلقة توم مفروم، معلقة سمنة بلدي، عصير طماطم متصفي كويس، ملح، فلفل اسود، كزبرة ناشفة، كبابة صيني، 2 معلقة خل، رشة سكر بسيطة. الطريقة: في حلة نحط السمنة البلدي ونشوح فيها التوم لحد ما ياخد لون ذهبي جميل، ننزل بعصير الطماطم المتصفي ونضيف الملح والفلفل والكزبرة والكبابة الصيني، نغطيها ونسيبها تتسبك براحتها لحد ما تبقى تقيلة وطعمها مركز. في الآخر نضيف الخل ورشة السكر، ودي تكة تخلي الطعم موزون جدا. الدقة، وهنا السحر الحقيقي: دقة التوم والخل، معلقة سمنة صغيرة، توم مفروم يتشوح لحد اللون الذهبي، وبعدين نطشه بالخل، دقة الفلفل الأسود، شوية سمنة، فلفل أسود مطحون يتشوحوا مع بعض، وبعدين نطشهم بمعلقة خل. سر المهنة: الدقة دي خطيرة مع الفتة والبامية واللحمة المسلوقة كمان. العيش المحمص: نسيح مكعب زبدة ونضيف عليه فصين توم مفروم، ونرش الخليط على العيش المكعبات وندخله الفرن يتحمص ويبقى مقرمش وريحته تجنن. الرز: ممكن سادة أو بالشعرية حسب الرغبة. طريقة التقديم: نخلط شوية من الدقة مع الشوربة، وفي طبق التقديم العيش الأول وعليه كبشة شوربة وقت التقديم بس علشان يفضل فيه قرمشة، بعدها الرز وفوقه اللحمة. ممكن تحطي على اللحمة شوية صلصة وتدخليها الفرن تتحمر أو تتحمر في سمنة بلدي، وفي الآخر الصلصة بالدقة على الوش وجنبها بولات شوربة سخنة. ما تنساش تصلي على الحبيب. اعملي لايك وشير علشان نوصل لأكتر عدد ممكن. اللايك مش هيفرق معاك، لكن بيفرق معايا جدا علشان نقدر نستمر وننشر كل جديد.